السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في قناة كومبروندغ لا فيزيك. إذا نبدأ بأول درس من دروس الفيزياء للجذع المشترك، وهو التجاذب الكوني لا غرافيتاسيون يونيفرسيل. إذا هذا الدرس سنقسمه إلى 3 أجزاء. إذا كل جزء غنحاولوا نفهموه ونعرفوا شنو العلاقات اللي خاصنا نعرفوا فيه، ونديروا شي تمرين تطبيقي، ومن بعد ندوزوا للجزء الثاني ثم الجزء الثالث. إذا نصيحة بالنسبة لكل دروس ديال الفيزياء، إذا هذه هي الطريقة باش كنخدموا. أولا كناخذ الدرس ونقسموا لأجزاء، واخا في الوسط ديالي كل جزء نخدمو بوحدو وندير شي تمرين تطبيقي باش نعرف واش العلاقه طبقتها مزيان ولا لا، وعاد ندوز للجزء الثاني. هكا الدرس كيجيني ساهل وكنفهمو دغيا وما كيقواوش عليا العلاقات. اذا اول جزء غادي نبداو لا لوا دو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل. اذا فاش كنهضروا على لا غرافيتاسيون يونيفرسيل هو التجاذب الكوني، إذا اوتوماتيكمون خص يجي لبالنا الفيزيائي نيوتن. إذا نيوتن هو اللي عطانا هاد لي لوا دو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل. إذا شنو كيقول لينا في هاد لا لوا دو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل؟ إذا هاد القانون énoncé de la loi، يعني نص القانون. à cause de leur masse les corps exercent les uns sur les autres des forces attractives mutuelles. Cette force est universelle, il s'applique à tout l'univers. إذا شنو المعنى من هذا نص القانون؟ أن نيوتن كيقول لنا بأن جميع الأجسام تطبق بعضها على بعض قوى تجاذبية ومتبادلة، ولكن فوقاش هادشي كيوقع إلا كان الجسم عنده اون ماس. اما الا ما كانش عنده كتله ما كيمكنش نطبقوا هذا القانون ديال نيوتن. سيت فورس، هاد القوه اللي كيطبقها هاد الجسم على جسم اخر هي قوه كونيه. سي اون فورس يونيفرسيل. شنو كنعنيو بكونيه؟ انها تطبق في الكون كامل. يعني نيوتن فاش عطانا هذا القانون ما قالناش بان هذه القوه غادي نطبقوها على سطح الارض ولا في القمر ولا في مكان معين. اذا هي تطبق على جميع الاجسام، وفي مكان هذا الجسم غادي نطبقوا عليه هذا القانون. elle s'applique à tout l'univers، يعني تطبق في جميع الكون. اذا باش كتميز هذه القوه انها اتراكتيف اي ميتويل. اذا فاش كنقولوا فورس اتراكتيف كنعنيو بها ان هذه القوه هي تجاذبيه. فمثلا الا كان عندي هذا الفاتخ محطوط هنا وهذا هنايا، اذا شنو كيقولنا نيوتن؟ بان هذا الجسم الاول يطبق على الجسم الثاني قوه، والجسم الثاني يطبق على الجسم الاول قوه. اذا هاد القوى متبادله، يعني واحد كيطبق على الاخر. اي اتراكتيف، يعني هاد الجسم الاول غادي يجبد عنده الجسم الثاني، والجسم الثاني غادي يجبد عنده الجسم الاول. اذا السؤال دابا اللي غادي يجيكم البال، علاش هاد القوى ما عندهاش تاثير في الحياه ديالنا اليوميه؟ علاش ما كنشوفوش التاثير ديالها؟ اذا هادشي غادي نجاوبوا عليه في الاخر ديال هاد الفقره اللي هي لا لوا دو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل. دابا عرفنا بان هاد لي فورس سون اتراكتيف ميتويل اي يونيفرسيل. اذا شنو بقى لنا نعرفوا كال سون لي كاركتيرستيك دو سي فورس، يعني شنو هما المميزات ديال هاد القوى. حنا في السنه الثالثه تعرفنا بان كل قوه عندها 4 مميزات، 4 كاركتيرستيك. كاين لو بوين داكسيون اللي هي نقطه التاثير، لا لين داكسيون اللي هو خط التاثير، لو سونس اللي هو المنحى، الى انتنسيتي اللي هي الشده ديال هاد القوه، اللي هي كيفاش نحسبوا هاد القوه. اذا باش نعرفوا هاد الشيء، اذا ناخذ مثال، ناخذ واحد الجسم لو كور ا
et un corps B. إذا هاد لو كور A عنده لا ماس MA و لو كور B عنده لا ماس MB. ضروري يكون عندهم واحد الكتلة. إذا كيقول لنا نيوتن بأن هاد لو كور A exerce sur le corps B une force. هاد لا فورس غادي نسميوها F de A sur B. C'est-à-dire la force qui exerce le corps A sur le corps B. وهاد لو كور B حتى هو غادي يطبق قوة على لو كور A. إذا شنو غادي نسميها؟ غنسميها F de B sur A. يعني la force qui exerce le corps B sur le corps A. إذا هاد les forces A F de A sur B et F de B sur A ayant عندهم شنو عندهم هاد les forces؟ عندهم la même ligne d'action. Ou le sens opposé. وعندهم même intensité. إذا la même ligne d'action عندهم هاد القوتين F de A sur B F de B sur A la même ligne d'action نفس خط التأثير. إذا كيفاش غادي نديرو نرسمو هاد خط التأثير؟ إذا خط التأثير c'est la droite qui passe par le centre de A et B. ها هو le centre de A et le centre de B. إذا هاد المستقيم هذا اللي كيدوز من les deux centres إذا كنرسموه بالمسطرة. إذا هاد المستقيم هذا اللي كيدوز من هاد لي دو سونتر هو لا ليني داكسيون. مثلا نسمي شنو ما بغيت نسمي، مثلا هادي سي A سونتر دو A وهنايا سي بي. إذا لا ميم لين داكسيون اللي هو سي A سي بي، يعني لا دروات ولا لا ليني سي A سي بي. إذا هاد لي دو فورس عندهم لو سونس اوبوزي. علاش؟ لأن هاد لو كور A exerce la force sur le corps B. فين هاد القوة اللي غادي يطبقها عليه؟ فين غيكون لو سونس ديالها؟ إذا حنا عرفنا بأن هاد لي فورس سون اتراكتيف يعني تجاذبية. إذا هاد لو كور A غيجبد عنده لو كور B. إذا فين غادي يكون لو سونس؟ vers le corps A. إذا ça F de A sur B. يعني هذه القوة اللي كيطبقها الجسم A على الجسم B. فين كنمثلوها؟ كنمثلوها في لو سونتر دو بي. علاش كنمثلوها في السونتر دو بي؟ حيت هاد لا فورس هادي هي فورس ا ديستانس، هي قوة عن بعد، لأن الجسم A ما متقايش مع الجسم B. إذا هو بعيد عليه وكيطبق عليه واحد القوة. وحنا شفنا في السنة الثالثة بأن لا فورس ا ديستانس يعني القوة عن بعد لو بوين داكسيون ديالها فين كيكون في لو سونتر ديال لو كور. إذا هاد القوة اللي غادي يطبقها A على B فين غتطبق عليه؟ في السونتر ديالو، وبالتالي غادي يتجذب عند لو كور A. ميم شوز عاوتاني لو كور B exerce une force sur le corps A. فين غيطبقها عليه؟ واش غيطبقها في الراسو نيت؟ لا، غادي يطبقها في عند لو سونتر دو كور A. إذا وفين غادي يدي هاد لو كور A؟ واش غادي يبعدو عليه؟ لا، غادي يجبد عنده. إذا كيفاش غادي نديرو نرسموها؟ إذا غادي تكون بادية من البوان لو سونتر ديال لو كور A ou vers le corps B. C'est F de B sur A. إذن la même ligne d'action, c'est la droite qui passe par le centre de A et de B.
دو سونس اوبوزي يعني منحيين متعاكسين، كل جسم كيجبد عنده الجسم الاخر، اي دو ميم انتونسيتي عندهم نفس الشده ولا نفس القيمه. اذا شنو هي هاد القيمه ديال اف؟ اذا عطاها لنا نيوتن اللي قالنا بان اف اللي هي دو ا سور بي راه متساويه مع اف ديال بي سور ا، يعني القوه اللي كيطبقها ا على بي راه متساويه مع هاد القوه اللي كيطبقها بي على ا. ولكن شنو كتساوي؟ كيفاش غادي ندير نحسبها؟ اذا ايكال جي كتسمى لا كونستانت دو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل، وعندها القيمه ديالها. كونستانت يعني ثابته، معطينا القيمه ديالها مضروبه في ام ا، يعني في ام ا باردون ام ا سي لا ماس دو كور ا فوا ام بي. C'est la masse du corps B divisée par D au carré. D, c'est la distance entre les deux centres. إذن من بعد هاد الجي كتعطينا في لي زيكزارسيس، ماشي ضروري أنني نحفظها، ولكن إلا كنت كنخدم بزاف في لي زيكزارسيس اوتوماتيكمون كتحفظ. إذن هي 6,67 fois 10 à la puissance moins 11. والunité ديالها هي نيوتن في المتر au carré fois le kilogramme moins 2. إذا هذه هي القيمة ديالها، والunité ديالها شي مرة كنلقاوها مكتوبة سي اس اي، يعني في سيستم انترناسيونال، يعني بلي زونيتي انترناسيونال. هادشي كيعني بان هاد العلاقه، هاد لا ريلاسيون دو لانتونسيتي دو اف خصنا نردو البال بان جي الا كانت بنيوتن في متر او كاري فوا لو كيلوغرام موان 2، اذا راه خاص هاد ام هادي راه خاصنا ناخدوها دائما بالكيلوغرام، ام بي بالكيلوغرام اي دي بالمتر دائما. اذا الا كانت بشي وحده اخرى افو دو كونفرتير، يعني نتوما اللي خاصكم تحولوا باش تردوا بالوحدات العالميه باش يكون عندكم القيمه صحيحه. اذا دابا غادي نمروا لواحد اذا التطبيق ديال الفقره الاولى اللي هي لا لوا دو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل. exercice d'application: calculer l'intensité de la force d'attraction universelle s'exerçant entre la Terre et la Lune, deux boules en fer de même masse, M1 égale M2 est égal à 2 kg, séparées par une distance de D égale 1 mètre. إذا قالوا لنا احسب شدة قوة التجاذب الكوني اللي كتطبق ما بين الأرض والقمر وما بين كريتين من الحديد اللي عندهم الكتلة 2 كيلوغرام وبيناتهم المسافة ديال 1 متر. وعطاونا المعطيات لي دوني، عطاونا المعطيات اللي خصنا نخدمو في هاد l'exercice. عطاونا G c'est la constante de la gravitation universelle، عطاونا MT c'est la masse de la Terre، M1 c'est la masse de la Lune et la distance entre Terre Lune، يعني المسافة ما بين الأرض والقمر، و de centre à centre، يعني من السونتر ديال القمر للسونتر ديال الأرض ها هي المسافة بيناتهم. إذا باش نحسبوا هاد لانتونسيتي كنطبقوا العلاقة ديالنا F égale G fois M de terre. إذا هنايا كنعوضوا داك ام ا و ام بي ب ام دو تير و ام دو لون، يعني على حسب كل تمرين شنو فيه. اذا ام دو تير فوا ام لا لون ولا غران ام د لا لون ديفيزي بار دي او كاري، يعني المسافه بيناتهم كنعوضوا. اذا 6,67 fois 10 à la puissance moins 11 fois 5,98 fois 10 à la puissance 24 fois
7,35 10 à la puissance 22 divisé par 3,83 10 à la puissance 8 le tout au carré. ما تنساوش هذا الكاري هذا. إذا فاش كنجيو نحسبوا إذا نردوا البال لهذا الحساب. راه إلا كنتي كتعجز وما كتبغيش تحسبوا ديما في لي زيكزارسيس كتقول حتى يكون الفرد ولا يكون شي حاجه وعاد نحسبوا، راه 90% غدير غلط فيه وما غاديش يجيك الحساب صحيح. علاش؟ لان الكالكولاتريس خصك توالف بيها وتولف تحسب بيها. الا ما ولفتيش النهار اللي غديروا الكونترول ما غاديش يجيك الحساب هو هذاك، لان عندك بزاف ديال لي شيفر و لي بويسونس اذا كتلف. اذا دائما فيما تخرج شي تمرين ضروري دير لابليكاسيون نيميريك. لابليكاسيون نيميريك سي 6,67 اكسبو موان 11. اش كندير اكسبو هي 10 على بويسونس، يعني شنو بقى لي موان 11 فوا 5,98 expo 24 fois 7,35 expo 22 divisé par, on dirait la parenthèse, 3,83 expo 8 on se doux la parenthèse. انا راه ما خدامش عندي هذا لو بوطون ديال لا parenthèse، ولكن ماشي مشكل هنا حيت ما كاينش هنايا شي اديسيون. الا كانت لاديسيون راه ضروري لي بارونتيز، ولكن هنا ماشي مشكل، ما غادي تخرج لي نفس النتيجه. فاش نسدو لا بارونتيز نديرو او كاري ايكال اذا 1, سي 1,99 نديرو غير دو شيفر après la virgule fois 10 à la puissance 20 c'est newton. La force Newton. Entre deux boules en fer de même masse. Et donc, la même relation, c'est F est égal G fois M1. C'est la boule de masse M1 fois M2 divisé par la distance petit d au carré est égal 6,67 fois 10 à la puissance moins 11 fois 2 kg divisé par 1, c'est la distance entre les deux boules. Et tous les grandeurs sont en unité internationale. ما غادي نحتاج ندير لا تحويل لا والو، ندير لابليكاسيون نيميريك ديالي عادي. سي 6,67 10 à la puissance moins 11 fois 2 fois 2 c'est 4 divisé par 1 بلا ما نديرو داك divisé par 1. وشنو اللي كتعطينا 2,67. علاش درنا 67؟ درنا la majoration وخدينا deux chiffres après la virgule. 67 fois 10 à la puissance moins 10 newton. إذن إلا شفنا هاد لا فورس غنلقاو بأن هاد لانتونسيتي ديالها صغيرة بزاف اللي ما نقدوش نحسبوها وما غاديش يبان لنا التأثير ديالها. إذن هذا هو الجواب على السؤال اللي طرحنا قبيله، علاش ما كناخدوش هاد لي فورس اون كونسيدراسيون فاش كنكونوا كندرسوا الاجسام الصغيره، لان كتكون هاد لا فورس صغيره بزاف ما بيناش. باغ كونطخ الا خدينا ما بين لا تير ولا لون كنلقاوها فوا 10 على بويسونس 20 نيوتن، يعني واحد القوه اللي هي كبيره. اذا هاد لا لوا دو نيوتن ما كيكون عنده تاثير وكيبان غير بالنسبه للاجسام اللي كبيره بزاف بحال لي بلانيت لي لون لي زيتوال اكسترا، يعني الاشياء الكبيره. حيث عندنا الجي صغيره جدا 10 على بويسونس ما 11، اذا خصنا الكتله تكون كبيره. غادي نكونوا سالينا البارتي الاولى ديال هذا الدرس. اذا اراكم في فيديو اخر وفي فقره اخرى.